بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. سورة النجم سورة مكية، قد جاء أن النبي صلوات الله وسلامه عليه قرأها يوما في محضر من المسلمين الذين أسلموا قديما في مكة، وكان في القوم كذلك بعض المشركين، ولما جاء النبي إلى السجدة سجدوا جميعا، وإلا رجل مشرك يقول عبد الله بن مسعود لم أره سجد مع الساجدين، وإنما أخذ حفرة من تراب ووضعها على رأسه وقال يكفيني هذا. قال فرأيته قتل كافرا يوم بدر، وهو أمية بن خلف. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بالقسم، فقال جل وعلا: والنجم إذا هوى. يقسم الله تبارك وتعالى بالنجم. النجوم في السماء، وهي آية من آيات الله تبارك وتعالى. وقد أخبر سبحانه وتعالى أنه زين هذه السماء الدنيا بهذه النجوم، جعلها زينة للسماء، آية من آياته سبحانه وتعالى، وأقسم بمواقعها وقال: فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. النجم إذا هوى، عندما يهوي النجم وهو عندما يسقط من كبد السماء إلى الأفق غاربا. وكل نجم يهوي بالنظر، فإنه بالنظر النجم يكون في كبد السماء، قبة السماء تدور ثم تنزل، يهوي النجم. هوي النجم لا شك أنه ليس ضلالا، وإنما النجوم قد وضعها الله تبارك وتعالى في مساراتها وأحكمها سبحانه وتعالى. فالشمس والقمر بحسبان، الشمس نجم من هذه النجوم، وهي في مسارها ومدارها بغاية الإتقان والإحكام، والقمر بغاية الإتقان والإحكام. وكل نجوم السماء، الزهرة التي هي ألمع نجوم السماء بعد القمر، نجوم الليل، نجمة الصباح تسمى ونجمة المساء، تهوي في وقتها من كل ليلة في مدار السنة بدون أن يكون هناك أي تخلف أو تعدي، بل هي في غاية الانضباط والإحكام. إقسام الله تبارك وتعالى بمخلوقاته، لأن هذه المخلوقات عظيمة، وهي دليل على عظمة الخالق سبحانه وتعالى وعلى إتقانه وإحكامه لصنعته سبحانه وتعالى. فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا ما هو حسير. السماء الدنيا زيناها
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. فهذا النجم في حال هويه يقسم الله تبارك وتعالى به، والنجم إذا هوى دليل على عظمة الخالق سبحانه وتعالى. ثم أتى الله تبارك وتعالى بالمقسم عليه فقال ما ضل صاحبكم وما غوى. ما ضل صاحبكم نبي محمد صلوات الله والسلام عليه، سمي هنا سماه الله تبارك وتعالى صاحبهم، وذلك أنه يعني منهم صلوات الله وسلم، هو مصاحب لهم وهو الرسول الذي اختاره الله تبارك وتعالى. ويقسم الله تبارك وتعالى أنه ما ضل وما غوى كما يتهمونه بذلك، كما يتهم هؤلاء المجرمون الكفار بهذا، أنه قد ضل عن سواء الصراط، ضل عن طريقهم وضل عن دينهم وغوى. فيقسم الله تبارك وتعالى أن نبيه صلى الله عليه وسلم لم يضل ولم يغوى صلوات الله والسلام عليه. ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى، أي أن هذا النبي من يعني متانة الدين ومتانة الخلق والخوف من الله تبارك وتعالى والاستقامة على الحق، أنه لا ينطق أبدا أي نطق عن هواه، أي نطق، ما قال أي قول، بل النطق مجرد كلمة أن يخرجها النبي صلى الله عليه وسلم عن هواه. والهوى مضل وهو ما يشتهيه الإنسان، وسمي هوى لأنه يهوي بصاحبه. فالنبي لا يقول كلاما عن هواه، وإنما لا يتكلم إلا عن أقسم الله تبارك وتعالى قال وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. إن هو فيما يخبر به عن الله تبارك وتعالى وحي أوحاه الله تبارك وتعالى إليه، والوحي هو الإعلام بطريق خفي يوحى، وهنا البناء لما يسمى فاعله، ثم بين الله تبارك وتعالى من يوحيه إليه. قال علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى، هو جبريل عليه السلام. كأن مناسبة القسم على المقسم عليه والله تعالى أعلم أن هذا النجم الذي يسقط ويراه الناس في كل يوم، تسقط النجوم من كبد السماء وتهوي في غاربة، أنها لا تضل، أنها في غاية الإحكام. فالذي ثبت هذه النجوم وجعلها على هذا النحو في هذا الإحكام، وإذا كانت تدور وتسقط فإنها يعني تعيد سيرها وفي نفس الوقت وبغاية الإحكام. فالذي أحكم هذا الأمر سبحانه وتعالى يخبر سبحانه وتعالى بأن رسوله ونبيه محمد صلوات الله وسلامه عليه لم يضل ولم يغوى. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. إن هو الذي يقوله النبي صلى الله عليه وسلم ويخبر به عن الله تبارك وتعالى وحي أوحاه الله تبارك وتعالى له، فلا يتكلم إلا حقا صلى الله عليه وسلم. وقد جاء في حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما أنه يقول كنت أكتب ما أسمعه من النبي صلوات الله وسلامه عليه، فنهتني قريش عن ذلك وقالت له إن الرسول صلى الله عليه وسلم يعني يتكلم في الغضب والرضا، يعني لا تكتب كل ما تسمعه عن النبي صلى الله عليه وسلم. فقلت له يا رسول الله إني أكتب عنك، فقال اكتب. قال في الغضب والرضا؟ قال في الغضب والرضا. فوالذي نفسي بيده لا يقول هذا إلا حق، وأشار إلى لسانه صلى الله عليه وسلم. فلسان النبي لا يقول إلا حقا صلوات الله وسلامه عليه في الغضب والرضا. وقيل له يا رسول الله إنك أحيانا يعني تمازحنا، فقال لا أقول إلا حق. فالنبي في كل أقواله صلى الله عليه وسلم لا يقول إلا حقا، وفيما يخبر به عن الله تبارك وتعالى هذا وحي أوحاه الله جل وعلا إليه. إن هو إلا وحي يوحى. يوحى علمه شديد القوى، يعني علم النبي صلوات الله وسلامه عليه
بهذا الوحي شديد القوى جبريل. وصف الله تبارك وتعالى معلم النبي صلى الله عليه وسلم الذي علم النبي القرآن ونزل به من الله تبارك وتعالى بأنه شديد القوى ذو مرة، فاستوى ذو مرة ذو قوة، والمرة القوة، كما في قول النبي صلوات الله وسلامه عليه: لا تحل الصدقة لغني ولا لذي مرة قوي. ذي مرة صاحب يعني طاقة وقوة. فاستوى وهو بالأفق الأعلى. استوى اعتدل في السماء. رآه النبي صلوات الله وسلامه عليه على صورته التي خلقه الله، رأى جبريل على صورته التي خلقه الله عليها في الأفق. رآه بمكة على صورته وله 600 جناح، كل جناح سد الأفق. يقول النبي: كلما نظرت يمينا أو شمالا رأيته أمامي. ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. الأفق هو المكان الذي يعني في مد البصر عند انطباق السماء على الأرض، هذا الأفق. وهو بالأفق الأعلى في كبد السماء الذي يأتي منه يعني الضوء. وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. دنا أي اقترب جبريل فتدلى إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فكان قاب قوسين أو أدنى. قاب قوسين، القوس معروف، وهو يعني خشبة من الخشب المرن، ويكون فيها وتر حبل، ويوضع السهم في كبد القوس، ثم يسحب هذا الحبل أو الجلد أو غيره، ثم يقذف فتقذف السهم، تدفع السهم ديت. قاب قوسين قيل هو ما بين الوتر اللي هو هذا الحبل الذي يربط طرف القوس بعضه ببعضه، وما بين كبد القوس. قاب قوسين أو أدنى، أو قاب قوسين قيل هو اجتماع القوسين بعضهم مع بعض، فالمسافة بين كبد هذا القوس وبين الكبد الثاني هذه المسافة، فهي مسافة قريبة. فكان قاب قوسين أو أدنى من قاب القوسين. قال جل وعلا: فأوحى إلى عبده ما أوحى. أوحى الله تبارك وتعالى إلى عبده عن طريق جبريل ما أوحى، ما يوحيه الله تبارك وتعالى. فإن الوحي يأتي النبي صلوات الله وسلامه عليه بهذه الصورة، صورة جبريل الذي يأتي بالوحي من الله تبارك وتعالى وينزل به على النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه. وقد هنا يخبر الله تبارك وتعالى بأن النبي رأى جبريل الذي يوحي إليه على صورته التي خلقه الله تبارك وتعالى هذه. قال جل وعلا: ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. ما كذب الفؤاد، فؤاد النبي صلى الله عليه وسلم، ما يرى. فإن ما أعطاه الله تبارك وتعالى يعني ما وضعه في قلب النبي حق، ولا يمكن أن يكذب فؤاد النبي صلوات الله وسلامه عليه. فإن القرآن نزل على قلبه كما قال جل وعلا: نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي أمين. فنزول جبريل ينزل جبريل بكلام الله تبارك وتعالى، يسمعه النبي فيثبت في قلبه صلى الله عليه وسلم. وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. وقد قال الله تبارك وتعالى لرسوله: لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. جمعه في قلبك، يجمع القرآن في قلب النبي صلى الله عليه وسلم فلا ينساه. بمجرد ما ينقطع عنه الوحي يكون النبي صلى الله عليه وسلم هذه الآيات التي جاء بها جبريل قد طبعت في قلبه فلا ينسى منها إلا ما شاء الله تبارك وتعالى أن ينسى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الذكر وما يخفى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده محمد صلى الله عليه وسلم ما أوحاه الله تبارك وتعالى. ما كذب الفؤاد ما رأى. فؤاد النبي: أفتمارونه على ما يرى. أفتمارونه، تجادلونه أيها المشركون على ما يرى بعينيه
صلى الله عليه وسلم، والحال أن قلبه ينطبع فيه ما يعني يوحيه الله تبارك وتعالى إليه، وهو قد رأى جبريل رأي العين، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. ولقد رأى محمد صلوات الله وسلامه عليه جبريل نزلة أخرى مرة ثانية عند سدرة المنتهى، أي رآه على الصورة التي خلقه الله تبارك وتعالى عليها عند سدرة المنتهى، وهذا عند عروجه صلى الله عليه وسلم. عندها جنة المأوى، عند سدرة المنتهى جنة المأوى. بهذا فسر ابن عباس هذه الآيات، وفسرت أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها، فإنها سمعت بعضهم يقول بأن يعني ثم دنا فتدلى أن هذا للرب تبارك وتعالى، وكان قاب قوسين أو أدنى، يعني الرب من النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه. فقالت أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها: من حدثكم أن محمدا قد رأى ربه فقد أعظم على الله الفرية. فلما قيل لها ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى، قال ذلك جبريل. قالت: رأى النبي صلى الله عليه وسلم جبريل على صورته مرتين، مرة وهو بمكة عندما يعني استلبث الوحي عليه فرآه، نزل النبي من غار حراء يقول: فرأيت جبريل يعني ناشر أجنحته سادا الأفق وهو يقول: يا محمد أنت نبي هذه الأمة. ثم ذهب النبي صلى الله عليه وسلم فقال: زملوني زمل، رعب منه رعبا شديدا. والمرة الثانية رآه مرة ثانية في معراجه صلى الله عليه وسلم، رآه على صورته التي يعني خلقه الله تبارك وتعالى. وأما ما سوى ذلك فقد كان جبريل عليه السلام إما يأتي في صورة رجل يتمثل له رجلا فيكلمه، كما سئل النبي صلى الله عليه وسلم: كيف يأتيك الوحي؟ فقال: يأتيني أحيانا مثل صلصلة الجرس فيفصم عني وقد وعيت ما قال، يعني أنه يسمع الصوت، يسمع صوت جبريل كصوت الجرس، أنه صوت مرتفع. فعند ذلك يكون النبي تأخذ النبي يعني شبه يعني الغيبة عن ما حوله، ويبقى لاستماع الوحي، ثم إذا انفصل عنه يعني ينفصل عنه وقد وعى ما قال صلوات الله وسلامه عليه. وتقول أم المؤمنين عائشة: كان يأتيه الوحي في اليوم أو في الشديد البارد فيفصم عنه وإن جبينه لا يتفصد عرقا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في تتمة الحديث: وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني. ففي بعض الأحيان يأتي جبريل، أو هذا غالب الأحيان، كان يأتي جبريل على صورة رجل فيكلم النبي صلى الله عليه وسلم. فأما في صورة جبريل التي خلقه الله تبارك وتعالى عليها، فإن النبي لم يره يعني إلا مرتين، المرة التي كانت في مكة والمرة التي كانت في السماء. ولقد رآه نزلة أخرى مرة ثانية عند سدرة المنتهى. شجر السدر معروف، ولكنها هذه من أشجار الجنة، والمنتهى قيل المنتهى والتي ينتهي إليها يعني موقف جبريل عليه السلام، فإنه ينتهي إلى هذا مكانه. ولذلك لما وصل إلى هذا المكان قال النبي: تقدم فإن هذا يعني مقام لا ينبغي إلا لك. وتقدم النبي صلى الله عليه وسلم فناجى ربه سبحانه وتعالى، وخاطبه ربه وكلفه بما كلفه، بأنه عليه وعلى أمته 50 صلاة في اليوم والليلة، وهي التي رجع بها النبي صلى الله عليه وسلم، ثم خففها الله تبارك وتعالى حتى أصبحت 5. وقال: يا محمد أمضيت فريضتي، هي 5 يعني في العمل 50 في الأجر، ما يبدل القول لدي. فسدرة المنتهى ينتهي عندها موقف جبريل، وذلك أن كل ملك في السماء له مقام لا يتعدى، وما منا إلا له مقام معلوم، له مقام معلوم لا يتعدى. فالذين في السماء الدنيا هذه مكانهم، في السماء الثانية الثالثة السابعة. جبريل هذا مكانه عند سدرة المنتهى، وسدرة عظيمة،
وهنا يقول الله تبارك وتعالى: إذ يغشى السدرة، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى قال غشيها ألوان ودية لا أدري ما هي. يعني لا يستطيع أحد من خلق الله تبارك وتعالى أن يصفها. سدرة المنتهى، وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة لشجرة يسير الراكب بالجواد المضمر 100 عام، تحتها 100 عام لا يقطعها، لا يقطعها. وأخبر النبي عن هذه السدرة قال: أوراقها كأذان الفيلة، ونبقها كقلال هجر البحرين، والقلة هي هذه الإناء الفخار الذي يقله الرجل، يعني مقدار ما يقله ويرفعه الرجل، قدر ما يرفعه الرجل، أن هذا نبقها. فسدرة المنتهى هذه شجرة من أشجار الجنة في السماء السابعة، وهي التي يعني إليها ينتهي مكان جبريل الذي يأتي بالوحي من الله تبارك وتعالى إلى نبيه وعبده محمد صلوات الله وسلامه عليه. عند هذه السدرة جنة المأوى، جنة الآخرة، المأوى التي جعلها الله تبارك وتعالى، هذا مكان إيواء أهل الله تبارك وتعالى، أهل طاعته المتقين، حيث يأوون إليها ويمكثون فيها مكوثا لا ينقطع، خالدين فيها خلودا لا ينقطع، عند جنة المأوى في السماء السابعة. وهذا دليل أن الجنة في السماء السابعة، وأن عرضها كعرض السماء والأرض، أنها من السعة وديت كعرض السماء والأرض. عندها جنة المأوى، وقد دخلها النبي صلوات الله وسلامه عليه دخولا حسيا، فرآها ورأى ما فيها صلوات الله وسلامه عليه. وذكر الله تبارك وتعالى لهذا أن النبي رأى هذه الآيات من آيات الله تبارك وتعالى بأم عينه، رأى الجنة ورأى سدرة المنتهى ورأى جبريل عليه السلام، يعني في اليقظة لا في المنام. فكيف تجادلون يعني النبي وتمارونه فيما رآه رأي العين صلوات الله وسلامه عليه؟ رأى الملك الذي يأتيه بالوحي، رأى جنة المأوى التي وعدها المتقون، رأى سدرة المنتهى. ولما طلب منه أن يفسر إذ يغشى السدرة ما يغشى قال غشيتها أنوار لا أدري ما هي، لا يستطيع أحد من خلق الله تبارك وتعالى أن يصفها من جمالها وحسنها. ولذلك جاء هنا الأمر مجهل: إذ يغشى السدرة ما يغشى. ما الذي يغشى؟ أمر عظيم فوق لا يمكن وصفه ولا يمكن وليس له مثيل فيما هو موجود في هذه الأرض حتى يوصف ويشبه به. فهذه الآيات العظيمة قد رآها النبي صلى الله عليه وسلم رأي العين. قال جل وعلا: ما زاغ البصر وما طغى. ما زاغ، الزوغان هو الميل والانحراف، وما طغى إلى غيره، بل رأى هذه الحقائق رأي العين والتحقق صلوات الله وسلامه عليه. ما زاغ البصر، بصر النبي صلوات الله وسلامه عليه، وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. يؤكد الله تبارك وتعالى ويبين أن عبده ورسوله محمدا صلوات الله وسلامه عليه قد رأى من آيات ربه الكبرى. وهذه الرؤية البصرية التي رآها النبي صلى الله عليه وسلم من آيات الله تبارك وتعالى هي ما كانت في إسرائه ومعراجه، كما قال تبارك وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أرى الله تبارك وتعالى نبيه من آياته الكبرى، العروج في السماوات السبع الطباق، ورؤية جبريل على صورته، هذا أمين الله تبارك وتعالى على وحيه. رأى سدرة المنتهى، رأى جنة المأوى دخلها النبي صلى الله عليه وسلم ورأى ما فيها مما أعده الله. كل هذا رآه النبي رأي العين صلوات الله وسلامه عليه. فالله يقسم بأن نبيهم هذا الذي يمارونه ويقول عنه ضال وأنه غاوي، يقسم الله تبارك وتعالى بالنجم، والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى
وأنه في منطقه لا ينطق إلا حقا، لا يقول لسانه إلا حقا صلوات الله وسلامه عليه. وهذا الذي يعني يأتيه وحي من الله تبارك وتعالى، إن هو إلا وحي يوحى. ثم بين الله أنه علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، يعني أنه رآه عن قرب وشبه تماس. لقد رأى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى، يعني أن النبي قد رأى هذه الأمور رؤية قلب تحقق منها، وكذلك رؤية بصر بعينيه صلى الله عليه وسلم. أفتمارونه على ما يرى بعينيه ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر، بصر النبي صلى الله عليه وسلم وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى، لقد رأى النبي من آيات ربه الكبرى. أفيكذب هذا الصادق الأمين صلوات الله وسلامه عليه الذي أراه الله تبارك وتعالى هذه الحقائق وهذه الغيوب العظيمة ورآها رأي العين صلى الله عليه وسلم. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. ثم حول الله تبارك وتعالى بعد ذلك الحديث إلى الواقع الذي فيه هؤلاء الضالين حقيقة الغاوين. قال جل وعلا: أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذن قسمة ضيزى. تحول من آيات الرب سبحانه وتعالى، بين آيات الرب سبحانه وتعالى وهذا النبي الذي يتكلم عن الله تبارك وتعالى باليقين وقد رأى آيات ربه الكبرى في السماء، إلى ما يعبده هؤلاء. قال جل وعلا: أفرأيتم اللات والعزى. اللات صنم، هذا من أشهر أصنامهم، وكانت في الطائف. قال ابن عباس: اللات كان رجلا صالحا في القديم، كان يلت السويق للحاج، وأنهم لما مات بنوا له هذه البنية، وكانت بنية بنوها من يعني ديت، وجعلوا لها أستار وجعلوا لها فناء كفناء الكعبة، وكانوا يعبدونها، ويعني أهل الطائف يعتزون بها. وأما العزى فصنم آخر كذلك من أصنامهم، هي أصلها شجرة، وهذه الشجرة كان فيها جنية، وكانت في وادي نخلة بين مكة والطائف، وكان تعبدها قريش، كانت من أصنام قريش وتعتز بها. ولذلك أبو سفيان في أحد اعتز بها بعد أن انتصروا على المسلمين في هذه الغزوة، قال: لنا العزى ولا عزى لكم. وأما مناة فالله يقول: أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. أما مناة فكانت هذه صخرة بيضاء في المشلل على ساحل البحر بين مكة والمدينة، قريب من جدة على ساحل البحر، وكانت تعظمها خزاعة والأوس والخزرج. الأوس والخزرج أهل المدينة، وخزاعة كانوا يعظمون مناة، هذه صنمهم، وكانوا يهلون منها. إذا أرادوا أن يهلوا الحج لا يهلون إلا من مناة، من عند مناة إلى الحج. هذه يعني مهل هذه القبيلة. هذه هي أكبر 3 أصنام كانت معبودة ومقدسة عند العرب، وكانت تشبهها بالكعبة التي يطاف بها ويذبح لها وينذر لها ويهدى لها كذلك. فهذه أصنامهم. هذه الأصنام هذه الله تبارك وتعالى يعني يقول لهم: أخبروني، هذه أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، هل هذه لها شيء؟ تصنع شيئا؟ خلقت شيء؟ هل يمكن أن يقارن الرب الإله سبحانه وتعالى خالق السماوات والأرض وهذه آياته، وهذا جبريل عبده ورسوله الموحي إليه
تقارن بهذه الأصنام والأوثان التي تعبدونها من دون الله تبارك وتعالى. حجارة، شجرة لا تملك لنفسها نفع ولا ضر، لو استقبلها إنسان بالبصاق أو سجد لها أمر لا هي أمر شيء واحد، فهدمها أو إزالتها أو السجود لها أمر واحد عندها، لأنها أحجار وأشجار لا تغني شيئا. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. ثم قال جل وعلا: ألكم الذكر وله الأنثى. سنعود إن شاء الله إلى هذه الآيات في الحلقة الآتية إن شاء الله. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.